السلام عليكم. اليوم هاد اللفته غنقول لكم اشنو علاش كتليق. اللي كيشوفها كيقول هذه لا شيء، وانا والله العظيم الا مهمه احسن من السيرو ديال الفرماسيان. الا جربناها في ديال الكحبه على الكحبه للدراري الصغار، عا جربوها الدراري الصغار وتشوفوا والله العظيم الا مزيانه. غنشوف كيفاش الاستعمال ديالها، الكحه والسعال حتى داك السعال الحاد اللي واعر، والله العظيم الا مزيانه ليه من داكشي. ساهله ورخيصه، لفته رخيصه، حيت كتحيد الكحه ديك الواعره، ديك اللي حتى كتخشى الدراري في الفراش وكيبداو يكحبوا، هذيك هي الواعره. غادي نشوفوا كيفاش المشكل ديالها، كيفاش الاستعمال ديالها مخير. ها بحال هكا ساهله، ها ساهله. الناس كيديروا مع السكر كلاصي، انا ما غنديرش مع السكر كلاصي، انا كندير مع العسل الحر، العسل ديال دغموس. اللي عنده السكر كلاصي ما عندوش وتصاب ما عندوش يديرها وغيجربها. الناس اللي عندهم الكحبه الله يرحم والديكم الا ما جربوها، والله العظيم الا مجربه. ادعيو معايا الله يعطيني صحيحتي. صافي كيفاش ترفقيها بحال هذه وتبقى 3 السوايع تبقى حتى يولي هذاك السيرو، تيولي الماء مع العسل بحال السيرو، وكتشرب بالليل وفي الصباح. والله العظيم الا زوينه. بحال ما هكا